جاهل، ما تدريش، ما تريش، مخك معوج، Contrôle F وبرا لوج. عسلامتكم الناس الكل ومرحبا بكم في Contrôle F. اليوم باش نحكيو على جوجل. انترنت هي l'invention اللي عملت برشا حكايات et surtout l'innovation تاع برشا حاجات، وزاد علمتنا البخل. يا ودي سيب ال PC شوية وامشي اقرا ولا امشي اعمل اي حاجه. ترى يا بابا، بربي شو مخرجني؟ سخونة لبرا. كي نحبوا نتعلموا نطيبوا ندخلوا sur internet، نحبوا نتعلموا نعملوا كرافات كيف كيف. تي باش نلوجوا على زوجة المستقبل ولا صحاب جدد تدخل على site تاع rencontres. يا ولدي يزيك من ال PC، كرشك زادت دزت، تبغى نمشي اخرج مع اصحابك برا القهوه، امشي اعمل اي حاجه. تعالي يا بابا باش نخرج مع اصحابي، تي سخونة الدنيا، تهني نحكي معاهم بالانترنت. كل شيء يمشي بالانترنت. تذكروا قبل كيفاش اول ما جات الانترنت كيفاش نبداو نحطوا الخيط تاع التليفون وندبروا كود ونقعدوا للصباح connectés، وكل connexion تبدا رزينه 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 واحنا موسعين بالنا. يا حسرة على ايامات ال mIRC و tchatch.com و l'amour.fr و amitié.fr، زاد ايامات الزمن الجميل، وكنا نشيخوا على ال MSN وال Lycos وال Yahoo. اما توا اللي يطيح عليهم الكل هو الجوجل، هذا ال moteur de recherche الرهيب اللي هاو حكيتو كيفاش بدات. لاري بيج وسيرجي برين زوز من الاولانيين نتاع ال classe، بالزهر نتاعهم تعرفوا على بعضهم في l'université نتاع الميشيغان. كانوا قاعدين في قهوة يحكيوا على كل واحد باش مغروم في sujet من سوجيات، ولاو يتعاندوا وتبلزت شوية القاعده. يا اخي عجبتهم الحكاية ولاو صحاب. افهم يا اخي، يا اخي ما تبداش تعمل هكا بيديك، يا يديك. ابو صاحبي عجبني تفكيرك. اي حتى انت عجبني تفكيرك. اي جيش لاباس عليك؟ يا ça va ça va صح. وخموا باش يعملوا مشروع مع بعضهم، وال projet نتاعهم c'est un moteur de recherche. هاو شافوا منا، هاو مشاو حاولوا مع ال BTS تاع امريكا، هاو مشاو المكتبه، هاو لبسوا اعز لبسه نتاعهم وداروا على السوسيتات الكل وشي ما دبروا. اما نهار دعوه الوالدين جاهم راجل اعمال كبير وقال لهم: عسلامة الأولاد، أنا باش ننفستي في المشروع نتاعكم باش ندخل معاكم. وعطاهم 130 مليون فرد ضربة. الشيك هذاك هو اللي خرجهم من ال misère اللي كانوا فيها ونجموا يعملوا société وينقلوها من بيت تاع واحد منهم لبيرو محترم، وهكا جوجل تخلق. اما قبل ما يتسمى جوجل كان اسمه backrub، وكي نجيو نفسروا كلمة جوجل نلقاوها بال anglais googol يعني 100 صفر بعد الواحد. كثرة ما استعملنا جوجل ولات تابع برشا لغات، منها اللغة الفرنسوية. Exemple: Bon، هذه كلمة صعيبة عليا ما نعرفهاش. Je vais la googler، je google، tu googles، nous googlerons، vous googlerez. وتوا عرفتوا جوجل فين وصل. بسلامة، باي باي. جاهل، ما تدريش، ما تريش، مخك معوج، Contrôle F وبرا لوج.